على ديدو شراك تصعيب تليفون دي شكون صاحبك بتاع سلامبي اسمع انت حتى صاحبي في سلامبيان كيفاه سيت راك السيد اللي سلف لك كومبلي قلت لك هذاك الوقت اللي هو التليفوني وتقول له انا ما دهناش اسمع اسبكتور انا غنكذب ما نكذبش زي مردي راسك وتعلم تكذب على روحك اطلع عيسك انت